اهلا ومرحبا بكم صحابي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم من جديد على قناه هذه هي حنان. فيديو اليوم غادي يكون الجزء الثاني في تحضير لاكابان ديال كايون او الشجره ديال القط. اللي مازال ما انضمش العائله ديالنا كنقولوا يلا اش مازال كتسنى وفرجه مبرعه. فوالا دابا دخلنا الشجره وها السيمي بدا لو طرافاي ديالو. شنو كدير السي سيمي؟ نوريب لي كورس. الوغ دابا كيحاول يحيد لها هاد القشره ديالها كاع تا تولي قرعه، وديك الساعه عاد يبدا لو طرافاي ديال بصح. فوالا هذا غير ماشي ديال بصح، غير كنتفكر دابا غير كنلعبوها، مازال ما وصلناش للصح. الي جو تو سويت بون كوراج، ميرسي. ابقوا معنا باش تشوفوا لا ريزولتا فينال، النتيجه النهائيه. Alors Simi, qu'est-ce que tu prépares à Cayon? Nous sommes en train de préparer un arbre à chat, les amis. واو اللي عنده القطوط يفرحوا مزيان، يستافد هنايا في هذا الفيديو هذا. يفرحوا مزيان القطوطه ديالكم. فوالا الا بري خدا واحد الخشبه ياك، اه خدينا العبار وخدا واحد الطابي. تقدر توريها لهم هذا ديال الموكيت. الموكيت باش يبقى يغطي عليها، يبقى يخبش حيت كيعجبو المش يخبش. المش خبش في الخشبه ومشى، والشجر ها هو كيف ما كرطو مزيان. ودابا غياخد العبار عليها وغيقطع الخشبه ديال المش. Et on se revoit pour la suite. Et à présent que nous avons obtenu une planche qui est à peu près de la même dimension que ça, en fait c'est pas la peine d'être vraiment exact avec les bonnes mesures. Le chat il s'en fiche de ça. Mohem il faut un truc dans lequel il va pouvoir bien s'amuser. Donc maintenant moi je veux pas la coller parce que si jamais elle est abîmée, que je puisse la retirer assez facilement. Donc j'ai opté pour le scotch double face. Un dos face. Je. Attention, la fiche la même. فوالا كيف ما شفتوا صحابي دابا غادي يحاول يدير سكوتش دوبل فاس باش يلصق هذاك الموكيت على الخشبه. فاسخا بلو فاسيلمون باش حتى الا بغينا نحيدوه من بعد. اي فوالا غنلصقو باش نكملو لاربر داشا. L'arbre généalogique. هاي عمركم شفتوا شي واحد كيوجد لهذا القطيط هذا شجره؟ شوف كاي شوف واش الخدمه هي غادا هي هذيك. واقف على شغالو، واقف على شغالو السي كايون. قول السلام. ودابا ملي لصق سكوتش كاع من الجوايه الربعه غيحيدهم. مي كومون كيلصقوا مزيان، ملي غيحاول يحيدهم غير بشويه. فوالا كيحيد الصفر وكيبقى داك الابيض اللي غتلصق عليه هذيك، لصق عليه داك الموكيت. موكيت الروكيت. فوالا دابا غادي يدير الموكيت الموكيطه من فوق الخشبه. فوالا لا باز ها هي البازه. برافو عليك السيمي. دابا شنو ليتاب سويفون، المرحله المواليه؟ Étape suivante. اي Moi je pense qu'on va fixer تحت الشجرة. دابا غيقطع هاد الشجر هذا وغادي يلصقو من فوق الخشبه. مونطخ مو عطينا هذاك نوري لهم هذاك فاش اللي صاوبتي له الكغاتوار. شوف شنو صاوبلو عاوتاني سيسي. صاوبلو هادي غير بالكرتون، حيت كنا كنعرفوا بلي القطوطه كيعجبهم يخبشوا. دونك باش ما يخبشوا لكمش لي كنابي والفراش والحيط وكاع داكشي اللي تخافوا عليه. فوالا الكرتون قطعوه وديروه بحال بشي كرتون بحال هكذا من الجنب، ديروا له سكوتش ولصقوه مزيان بلا كول. وهو ملي كيجي كيعجبو هذاك الشيء كيجلس فوقو وكيبقى يخبش. فوالا باش ما يخسر لكمش الفراش ديالكم.
Et Cassicaillon. كلكم Et Cassicaillon. Hein? T'es mignon, toi. Hein? Tu dis coucou? اي فوالا ها الشجر كيفاش غيكون. المهم ملي غيفيكسي الشجر مزيان غنعاودو نتلاقاو باش نوريكم النتيجه التاليه. واخا لا غبغضاشه مازال ما غتساليش، مازال بزاف ديال المراحل خصهم ينداروا، مازال بزاف ديال لي زيتاب، مي بشويه بشويه ان شاء الله غادي يكملها سيسيمي. فوالا دابا تقب الخشبه وتقب حتى داك الجذع ديال الشجر، ودابا فيكساه، ودابا كيحاول انه يدخلو في فوالا. كيبان هادشي ساهل، ولكن كنشوفوا هاد الروينه اللي نايضه كلها على المش تخلعوا. البيرسوز ما جبدنا حتى جا المش، الدوزه، الخشب، السكوتش. يا ناري هادشي كله بوغ هذا. لا ماشي هذا، فين هو؟ المهم فوالا هو كيزير مزيان باش هذاك يشد فيه. تبارك الله على السيمي وصافي. اسعدات هاد المش بك. لا هاد التليفون سي سبيسيال الخشب. واو سي تشيلو الخشب فوالا ما كيتحركش دابا. تبني الباطيمه فوق هذا ما يبوجيش. لي بيان انستالي. كاينين بليزيور طاي. هادو سبيسيال ديال الخشب. كاين بليزيور طاي، الصغير الكبير، بلو فان بلو غرو فوالا. دابا غتقولوا لي هذا خارج كيفاش لا بلونش غتشد. Restez bien jusqu'au bout, vous allez voir qu'est-ce qu'on va faire. Si vous remarquez une chose, le bois il a séché, voilà, il commence à se craqueler ici. Et alors le risque, si je perce là, le risque c'est que ça va éclater. Et on le voit très bien ici, hein, de ce côté-là. C'est vraiment tendu. Donc l'astuce, alors là, عندكم السلك ديالو السلك، أنا عندي هاد لي كوليي ديال الميكا كندخلهم وكنزيرو بلا سميتو بهاد البانس سبيسيال. دونك اتون نزيدو شويه باش يشد. دونك tu vois tu le mets à la base et tu fais ça. هذا ما تخممش. دونك et après t'as la petite manette là ماشي تقطعها. ouais. Donc là-dessus, je vais en mettre plusieurs. غيبقى هنا. Et tu vas me dire oui mais le décor il va pas être beau et ça. Mais reste bien jusqu'au bout. Tu vas savoir comment كل حاجه لقى لها الحل السيمي. comment on va améliorer هذا الديكور. ولا خليني غير نشرح لكم بالنسبه للناس اللي ما فهموش. عندنا هاد الشجره تقريبا بحال اللي بدات كتشقق كيف الا شفتوا كتشقق. دونك الا حاولنا اننا نثقبوها غادي تهرس. هذاك الشيء علاش فكر السيمي باش يزيد لها هاد التيكيات هادو بالباس سبيسيال ديالها الا شفتوا، وكيزيرها باش حتى الا تقبات ما تحلش. فوالا داكوغ. ابري باش ما غيبانش هذا، باش الشجره يكون عندها شكل زوين، غادي نحاولوا نديروا لها واحد العيبيتيكا ابري. خليكم حتى لافا باش تشوفوا شنو غنديروا لهاد الشجره هذه باش تولي زوينه. مترجمه ديالك ياك. بدي تبارك الله عليك وصافي. فوالا والباس كيقطع ميم طون، ماشي غير كيزير كيقطع وكيزير. غنوري لهم كيفاش داير. ها هو. انا ما كنفهمش في هذا الشيء، ولكن هذا الشيء كيخلع. برافو عليك. شحال غدير من واحد؟ ايوا ان بتي بو صافي. سي با شويه على حسب البيس. شي با سي واش ندير البيس الصغيره الا درت البيس الصغيره غيكفي. لا وخلي دير البيس الكبيره حيت الشجره فيها ثقل، الشجره ثقيله. خصني نزيد شويه عاد. نزيد شي شويه. بون كوراج. ميرسي بوكو.
دابا خدا العبار سي السيمي هنايا كما شفتوا، خدا العبار باش شنو يركب. شنو غتركب السيمي؟ Les roulettes. فوالا غير Pourquoi les يركب. roulettes? Parce que ça va permettre de le déplacer, de le mettre où on veut. Parce qu'on n'est pas forcément obligé de le laisser toujours devant la fenêtre. On peut le ramener où on veut. Comme on veut. فوالا C'est ça la vie. غير ركبوا لي غوليت في هاد لابلونش من تحت، الخشبه من تحت، باش حتى الا بغينا نحركوها لبلاصه اخرى ولا نكحزوها باش نشطبوا من تحتها ولا باش نجفوه تكون قابله للجر، يعني ما تبقاش غير في بلاصه وحده. فوالا سي بلو فاسيل بلو سامبل. اي فوالا دابا واخده العبار. C'est pour ça cette histoire d'auteur là. Donc si tu mets des roulettes, ما غاديش يبقى. c'est plus un problème. وي Vous avez la réponse. برافو. ها هو كيلعب في هذاك اللي قلنا لكم درنا له باش يغاطي باش يخبش. دابا عاجبو هذا الشيء دابا. هذاك الشيء ماشي الماكله، هذاك الشيء ماشي الماكله. مازال ما كملنالوش حتى الشجره وبدا كيطلع فيها. ها القطوط كيعجبوهم هادشي ديال التسلق لا غبطه. هي قربت تسالي، بدات كتبان بعدا. ها هي سيغ لا بلونش وعندها الرويد ديالها بدات كتحرك. دابا باش غنغطيو هاد البلاستيكات الكحل بهذا. فوالا Et ça, il aime bien aussi. كيعجبوها حتى هو يغاطي فيه. Jusqu'à là et jusqu'à ici à peu près. فوالا غادي يحاول يلوي به ديك الشجره باش واخ سي بيان سا. Pas trop comment on va le... غير لوي وصافي، حزم ولوي لوي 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 لوي. الويل دولي الويل دولي. وهكذا كيكون سال الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم واستفدتوا من المعلومات اللي تقاسمها معكم السيمي. كنبغي نشكركم بزاف ونشكر السيمي على المجهود اللي قام به، ونشوفكم في الفيديو الماجي ان شاء الله. تبقوا على خير وبسلام عليكم، وما تنساوش اللي جاي غيكون احسن مع هديه حنان. باي باي عليكم.